السلام عليكم. السلام. الاسم ديالك؟ وليد. وليد، معك الناظور بريس 24، موقع الكتروني اخباري بمدينة الناظور. اليوم شفنا عندك واحد الموهبه، يعني فوقاش بديتي كتمارس هذه الموهبة ديال الدراجة النارية؟ اللي عندي 6 سنين. عندك 6 سنين. انت فين كتسكن؟ انت ولد وجده؟ فرنسا. فين مستقر حاليا؟ فرنسا؟ كيفاش؟ يعني فين كتسكن، يعني فين عايش دابا؟ فين؟ اه، هنا في وجده. وفين تعلمت هذه الهواية ديالك؟ بوحدي في الزنقه. وشارك في شي مسابقات في فرنسا تما شي حاجة؟ لا. ما شاركتش؟ ما كاينش، يعني ما شاركش شي؟ ما شاركش compétition زعما شي حاجه؟ لا. عطاوك شي نهار شي cadeau، شي حاجة؟ غير برا هكا نكابري هكا وصافي. وشنو كتمنى من المسؤولين، الناس اللي كتشوفك دابا ولقات عندك هذه الموهبة هذه، شنو كتمنى منهم انهم يديروك؟ كيفاش؟ واش يعيطوا لك؟ جاوبوا بالفرنسي. ديال هذا الشيء تعلم لهم. واش باغي شي نهار يديروا compétition يلغاو لك؟ واه. مثلا يديروا شي مهرجان ويعيطوا لك، ما الاسم ديالك بعدا؟ تلفات لي سميتك بعدا. وليد. وليد، يعيطوا لوليد، يقولوا وليد راه عندنا واحد الموهبة هنا، ولد وجده، دير لهم شي حركات مثلا، تكابري لهم تما. واش باغي هذا الشيء مزيان؟ واه مليح. ها الفلوس ولا والو؟ وشوية شوية في الاولى تبدا غير بجوائز وكوس، من بعد تبدا بالاخر. العاقه، تجيب العاقه. شنو كتمنى للشباب نتاع وجده الصغار اللي عندهم les bicyclettes بحال هكذا؟ شنو كتمنى منهم؟ اه صافي. هضر، عطيهم واحد ال message ليهم، ولاد وجده كاملين. يتعلموا غير بوحدهم. ولاد السكيات. صيفط لهم واحد ال message. ولاد السكيات. باش يدوز. كيفاش؟ باطا. ارسل لهم شي message باش اللي يشوفوا هذا الفيديو هذا يديروا بحال حتى هما ويمشوا قدام. حاولوا يتعلموا كلها في فرنسا. هضر فرونسي، ما كاين مشكل. ما نقول، ما عرفتش شنو بغيتكم نقول. حتى هما يتعلموا يديروا بحالك. واه، ما عندهم، خصهم يزعموا. زيد. يطيح مع لا، يطيحوا معليش، شحال من طيحات كليتها. دابا انت كليت طيحات واه بزاف. ودابا تعلمت. واه، من طيح تعلم، بحال قبيلة طيحت ثلاثة المرات. عمرو ما وقعتك شي حاجة خطيرة هكذا عليك ولا؟ دخلت فيا غير l'auto واحد النهار وصافي. دخلت فيك l'auto؟ l'auto سهلة صاحبي. يلا يلا، كنشكرك وكنتمنى لك التوفيق ان شاء الله.